علاه هنا واش قلنا نورمالي اي دومينونت بورتي باغ اكس كي دومينون هنا لا مير هذا ايتيروزيغوت وهذا هو لا دو لا مالادي كي راهي ايتيروزيغوت اي بورت لا دو لا مالادي تما تكون اوبليغاتوارمون تكون مالاد خاطش دومينونت. وهنا واش قلنا ان كوبل فينوتيبيكمون سان تما غلطة. بي قال لي لانومالي اي دومينونت اوتوزومال كيف كي بورت لا مالاد كي بورت لا دو لا مالادي تما لا مير تكون مالاد تما فوس. لانومالي اي ريسيسيف بورتي باغ ايكغيك هنا كي لا عند لا مير تما ما كاش كيفاش تكون عند في الايكغيك ما كاش كيفاش تما سي فوس. دي قال لي لانومالي اي ريسيسيف اوتوزوم هذه تقدر بصح هي فوس. راك تشوف عليها بون لو بير قلنا باغ اكزومبل قلنا واش نشوف لانومالي اي ريسيسيف اوتوزوم تما هذا نعتبروه اوموزيغوت خاطر شلطه واحده وشلطه واحده يعني شغل زوج لي كروموزوم راحوا في جهه واحده شلطه واحده وهذه ايتيروزيغوت. كيفاه تكون هاو لو بير يكون غران ان ولا مير غران ان بيتي ان هكا واش يكون غران ان بيتي ان غران ان بيتي هذا مع هذا غران ان بيتي غران ان بيتي صح. لو فوتيس وشنو لو فوتيس إلي مالاد على il porte seul l'allèle de la maladie تما إما يكون homozygote petit a ولا يكون homozygote لازم يكون homozygote petit a باش دي تكون جيست. حنا كي نديرو كروازمون كش واحد هنا عنده petit a ما عندوش تما دي غلطة وباللي لو بير ما راهوش غران يعني راهو ما راهوش اوموزيغوت راهو ايميزيغوت راهو هكا اكس غران ان ايكغيك باش لو فوتيس يجي مالاد. شوف عليه صحيحة لانومالي اي ريسيسيف بورتي باغ اكس كي نشلطة واحدة تما عنده قلنا عنده اما زوج لي كروموزوم واحد في جهه ولا كروموزوم واحد راح في جهه يعني ايميزيغوت. حنا تاع زوج كروموزوم واحد في جهه علاه قلنا غلطه خاطر لو فوتيس راهو مرض. لو كان زوج لي كروموزوم واحد في جهه يكون فوتيس يكون اما يكون عنده زوج شلطات ولا عنده شلطه للفوق مي هو لا هو عنده شلطه واحده لتحت تما هذا يكون ايميزيغوت وهذا ثاني ايميزيغوت خاطر ايتان غارسون. عندنا ها اكس غران ان مع ايغريك وعندنا اكس بيتي ان اكس غران ان كي نديرو كروازمون شويه عندنا اكس غران ان اكس بيتي ان وعندنا اكس غران ان اكس غران ان وعندنا ايغريك اكس بيتي ان وعندنا اكس غران ان ايغريك. هذا هو الفوتيس تاعنا علاه البورت لا دو لا مالادي و عنده ان كروموزوم واحد شلطة واحدة تما دي او هي لي جوست. توما شوف لو بروف لا بروف غير تمد لكم هذه لي تروفوغاس كي تشوف شلطة واحدة اعرف باللي اما يكون ايمي ولا هوموزيغوت كي تمد جوج شلطات يكون هيتيروزيغوت. 15 parmi les propositions indiquées celles qui correspondent au syndrome d'Edwards. هذا سهل. عندنا syndrome d'Edwards. syndrome d'Edwards شنو هو؟
تريزومي 18 تما يكون عنده لازم يكون عنده 47 كروموزوم اكس اكس ولا اكس ايكغيك بلس 18. هذه غلطة هذه. هنا واش قلنا لازم يكون 47 كروموزوم اكس اكس ولا اكس ايكغيك بلس 18. هنا واش قلنا؟ هنا قلنا 46 تما فاص سي. هذه بلس دراس لا تما او هي اللي جيست. توت لي بروبوزيسيون سون فاص صح. 16 قال لي لا ماتوراسيون هذه قال لي لا ماتوراسيون دو ترانسكري بريمير شي لي بروكاريوت. هنا كاينه اون بياج. واش قال لي لا ماتوراسيون دو ترانسكري بريمير شي لي بروكاريوت. لي بروكاريوت ما عندهمش اصلا هذه الماتوراسيون تما كامل يوم فما فوس كامل يوم هنا فوس تما لو جيست شنو هي هادي توت لي ريبونس سون فوس. خاص لا ماتوراسيون تصرا في لي سيلول اوكاريوت ماشي بروكاريوت صح. 17 قال لي parmi les propositions suivantes concernant une maladie se transmettant selon une mode récessive liée au chromosome X, indiquez celles qui sont exactes. Et les propositions concernant une maladie se transmettent selon une mode récessive liée à X. Une femme conductrice, تما وانا واش عندنا لي X تما عندنا X petit a X grand A X grand A X petit a enceinte d'un garçon تما اللي فيه خلاص نحيناهم كاع من الطريق. عندنا غير لي garçon واش على هاي ديجا enceinte وانا عارفين شكون على بلي garçon a un risque de 1 sur 4 pour que le garçon soit atteint de la maladie. Bon, عندنا قال لي la femme elle est conductrice تما x grand A x petit a. والله عندنا maladie نديرو لها مع un homme sain. هذايا كي نديرو كروازمون دينا اكس اكس غران ا غران ا اكس غران ا ايكغيك اكس بيتي ا اكس غران ا اكس بيتي ا ايكغيك. واش قال لي وراني هذاك لو غارسون اللي راهو في الكرشه ا ان ريسك دو 4 1 sur 4 pour que les garçons soient atteints de la maladie. هنا وراهم لي غارسون عامديك خلاص دوك ما نزورش كاع في البنات شوفوا غير في الصكوره. عندنا 50% des garçons sains et 50% des garçons sont malades. المالا ماشي ربع نص يجو سان اي نص مالاد تما لا بروبوزيسيون ا elle est fausse. قال لي un homme atteint a un risque de un homme atteint un risque de 1 sur 3 d'avoir une fille atteinte de la maladie. هنا وراني هنا فوس. علاش هاشو شنو لوم اللي اتان اكس بيتي ان ايكغيك. هنا ما حددليش مرتو ولا تكون مريضه ماشي مريضه بورتوز ماشي بورتوز يهمنا غير لوم. تما نعتبروا باللي المراه تكون سان جينوتيبيكمون تانيك سان. هنا لو بير واش يمد اكس هذا وهذا يروح مع اكس ا ومع الاكس ا هذا تما كامل اللي في تاعو يكونوا بورتوز وما يكونوش مرضي. تما ماشي نص مرض ونص سان كامل سان بصح بورتوز. تما بروبوزيسيون بي ثاني غلطه. قال لي لا في d'un homme atteint a un risque de 1 sur 2 d'être conductrice. non. Alors, les filles qu'on toutes conductrices, mais si 1 sur 2. Alors,
تو يكونوا هكا، خاطش يمد هذايا، خاطش يمد هذا، وهذا هو اللي في لا دو لا هذا وران سي ثاني غلطة. دي il n'y a pas de transmise père fils. هذه